الشاقمه دابا بحال كما كتشوف. دابا هاد الشاقمه اللي كتخرج معها من الدار ها هي الصوت ديالها ناقص بزاف. كاينه واحد الطريقه ساهله وكلشي استطاعتو يديرها بلا ما تمشي للسيكليست لا تدور لا والو. اول حاجه هي تجيب هادي راه تمشي عند سميتو شي دروغري تقول يعطيني هاي هادي، تقول لي هذيك اللي كتلصق مع الله، هو وريها التصويره، خد تصوير من الفيديو غيعطيها لك هو. اول حاجه هي كدير واحد التقبه في الشاقمه هنا، تقب الشاقمه على حساب هادي جيبها سميتو مطرقه وغتضربو وغتقبها فين تحت هذا. غتشد هادي تقبها حتى هي من هنا وتجي تلصقها هكا، وغتزيرها بالمسمار. هيا تزيرها مزيان باش متبقاش تقرقر. وهيا نشوفو دابا كيفاش تغير الصوت ديال هذا، يتزاد الصوت كما كتلاحظوا. دابا غنديرو التجربه. كما شفتوا الصوت كيتزاد بطريقه بسيطه وسهله وكلشي باستطاعته يديرها. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا في هذا الفيديو وديروا لنا جيم وابوني، واي حاجه بغيتو ديروا كومونتير ونوريكم كيفاش ديروا. نوريكم الطريقه ديال الزياده في الصوت ديال الشاقمه. ديك المره وريناكم هذه الطريقه كتلصقير هذه كيكون الصوت شويه ناقص. دابا نوريكم واحد الطريقه اخرى كيفاش تزيد في الصوت. اللي شاف الفيديو الاخر هذه هي الطريقه الثانيه. كتشد جوج كتقابهم من هنا وكدير وحده فوق واحد، كديرهم هكا على هذا الشكل، كتجي تلصقهم كما ديك الطريقه الاولى. كدير لهم مسمار كتجي تلصقها في هذيك التقبه اللي هنا، كتقبها حتى الا ما عدلتش. من بعد ما كتزيرها مزيان كتزيرها تتلصق. الا ما بغيتيش دير لها انت واحد الفيسات كتجي هنا عاوتاني تقب واحد التقبه ودير جوج تقبات هنا باش تجي مزيره. انا باش نلقى في الشاقمه ندير لها تقبه. هي كما تسمع الصوت ديالها. كما لاحظتوا الصوت كيتجاهد على الاول. الا بغيتي شي طريقه اخرى ولا شي حاجه تسولنا في كومونتير ولا اللي سولنا الثمن ديالها دايره 5 دراهم ولا كيعرفك راه عطالك فابور ولا تسولها شي بلومبر. ديروا لنا ما تنساوش ديروا جيم وابوني.